السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الفيديو خاص من نوع خاص. شنو كيبين لكم؟ كيبين البنات، بالنسبة للبنات اللي باغيين يديروا cité سايس، بالضبط cité اللي جات حدا la fac ديال الاداب، كي دايرة من الداخل. هذا هو السؤال اللي كنت كنطرحه مرارا وتكرارا وايام قبل ما ندفع ليها، وما بغيتكمش نتوما تعاودوا تسائلوا. اول حاجة غنبداو من الباب. هذه هي الباب اللي كتدخلوا منها، هذه هي الباب. هادو هما les pavillons، les blocs. من هنا كتمشي لجهة les blocs، ومن هنا زيدي من هنا كتمشيو للجهة الترفيهيه. نبداو حنا بداكشي اللي ترفيهي. المهم داكشي اللي ترفيهي، غنمشيو من هنا غادي نلقاو واحد الجريدة زوينه. المهم ها هي، الا مشيتو من هنا كيبانوا لكم واحد الفيلات، المهم بحال اللي ما فيهم حتى شي واحد. وهذه هنايا هي ال resto جديدة باقي ما تحلاتش الان. نكملوا. المهم هذه هنا الجرده، ها هي الجريده. كاينين كريسيات بحال هذا الشكل هذا، ها هما كريسيات صغيورين، كريسيات مبنيين. المهم هاد البلاصة ما ننصحكمش تجيو ليها في البرد حيت غادي تعمروا بالبرد. المهم غادي نجيو نكملوا من هنايا. كاينه لهيها واحد البلاصه هي اللي تقدروا تلقاو فيها الطوموبيله ديال المدير ديال الحي. المهم هادو هنا les pavillons، خلاص راكم عارفين، راني وريتهم لكم. وهادو غنخليهم هما الاخر، هما la surprise. نزيدو نكملو. كيف ما كتشوفوا كاينين شجيرات صغيورين باقي ما كبروش حيت ال cité باقا جديده. المهم هنا شي 3 سنين 4 سنين غادي تكون مزدهره. كاينين البولات، خلاص هاد البولات كيخدموا بالليل، ولكن ما نصحكمش تجيو هنا تقراو بالليل حيت عينيكم ما يتعمشوا. هادشي الا ما لقيتوش البولات خاسرين. هادو هما les pavillons. Normalement هادو هما les pavillons كيكونوا ديال الاداب، كيكونوا فيهم الناس الاداب، شوية ديال الناس ديال ال médecine ولا ال sciences. ومع دابا الناس ديال العلميين غادي يمشيو لل cité الاخرى اللي حدا l'FST، غيبقاو هنا غير الناس ديال الاداب. ها هما كيف ما كتشوفوا. المهم بما انهم كيحافظوا على الحياة ديال النباتات والحياة ديال ال gazon، كيديروا واحد الرشاشه اللي الا دزنا من حداها دابا غادي نفزكو. ها هي. المهم تقدروا تجيو هنا تلعبوا ملي يكون الماء مطلوق. Non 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 non. كيف ما كتسمعوا الهدوء ثقيل. ارض فازقه. نهرب نهرب جنو، كنت غنفزك. كيف ما كتشوفوا ها هي هاد الباب الثانية، كاينه باب لهيه وكاينه باب هنا. هادو هنايا الطريق ديال les couloirs ملي كطلعوا les chambres اللي كاينين الفوق. كيف ما كتشوفوا هنايا كاين ملعب. هاد الملعب ما عرفتش هاد الرياضة شنو هي، ما تقولوش عليا مكلخه. المهم هنا راه كيلعبوا، حيت ما قلت لكم ما عرفتش ديال اين رياضة، حيت كيلعبوا فيه البنات جميع الرياضات. يقدروا يلعبوا به بالكروسات، يجيو يبقاو يجروهم، يقدروا يلعبوا بالكرة القدم، كره اليد، كره السلة. راه هي واخا هذيك كره السلة كاينه لهي. المهم هاد تقدر تستعملو غير باش تمشى وتبقى تحفظ. هادو مختلف الرياضات اللي كيداروا هنايا، ولا رياضة واحدة اخرى وهي رياضة الاكل، وبعض المرات رياضة النوم. تقدر تجيب شي فراشه وتنعس هنايا، ما كاين اللي يهضر معاك. هنايا هاد سميتو الشباك ديال الادارة. المهم تقدروا تطلعوا يبان لكم شي حد، شي responsable ناعس لداخل. ها هي كيف ما قلت لكم الرياضة. المهم فهاد ال cité غتشبعوها رياضة، واخا ما غتلعبوهاش طيلة السنة تقدروا تلعبوها في الطريق. ها هي والفيلات كيف ما كتشوفوا تبارك الله وصل على النبي ديال مواليهم، عايشين في الرفاهية. كتلقى واحد عنده 3 ديال les chambres هنايا. دابا تشوفوا شحال كل واحد شحال عنده ديال les chambres. المهم نقدر باش ما تتفاجئوش بزاف، تقدروا تلقاو واحد على 4 ديال ال chambres. هما عندهم 3 ديال les chambres، نتوما تلقاو واحد على 4، واحد على 3. فقط للترفيه. شنو هنايا ما كنظنش واش باقا هنا شي حاجة مميزة. المهم نمشيو نشوفوها باش ما تقولوش خلينا شي حاجة ما شفناش. كاين هنا واحد الباب واحد اخر. المهم هذا الباب هنا من الداخل، الجزء هنا فين غادي الا دخلتو من هنايا من هذا الباب هذه اللي كتبان لكم دابا، هذا هو، هي اول مرة غتجيو تاخذوا منها السوارت. ها هي العربات، شتي داك العربة اللي كاينه لداخل، هادي اللي كتبان لكم قلوب، هي اللي تقدروا تلعبوا فيها في داك الملعب. في هذاك الملعب راه هو اللي قلت لكم ولا كيديروا فيه رياضات كاملين. المهم دخلوا دابا نمشيو نشوفوا ال buvette. ال buvette، ال buvette، ال buvette. مش عارفين شنو هي ال buvette؟ شنو كيكون في ال buvette؟ buvette تقدروا تاخذوا فيها الاكلة الشهيره. ال buvette هي الاولى بعدا، الأكلة الشهيرة أو الشوربة الشهيرة وهي الحريرة، وهي تكون جميلة جدا، مذاقها جميل ولكن لا ندري من ماذا صنعت. تأتي بعدها المعقودة والطورطة والعدس واللحم بالدجاج والدجاج الذي قيل عنه محمر أم محروق بالبطاطا وبعض الأشياء الأخرى التي لا أعلم ما هي. ها نحن ذا، إنها ال buvette. جميعي شنو كاين هنا؟ هنا كاينين الفتيات كيقراو، كاين les blocs entre les blocs، entre les blocs هنا. مهم، وهذه هي المكتبه. كيف ما كتشوفوا الضو باقي طافي من الجهة اللورانيه حيت باقي ما قادوش الطاولات. هي كتكون في العادة احسن من هكذا، كتبان زوينة وكيكون الضو شاعل فيها مزيان، فيها الاجواء الملائمة باش تقراو. ودابا غادي نمشيو نشوفو les chambres. بداو هاد ال chambre، كيف ما كتدخلوا كنلقاو طواليت، وهذه هي الطواليت فيها بولا الفوق، ها منين تفضوا وها هو الباب سدو. من بعد شنو كاين؟ كاين الحمام، والحمام لسوء الحظ ما فيش البوله. وهذا هو ال potager. Voilà la surprise اللي كنتو كتنتظروا هي هذه. ترارام، ها هو ال chambre، ها هما الكامات وحده فوق وحده كيف ما كتشوفوا. ها هي احسن position، نصيحة اللي بغات ترتاح، احسن position هي الفوقانيه. التحتانيه ما غاداش تلقاي كيف تجلسي. وهذاك هو الشرجم، وهذه ال position اللي مقابله مع ال position الاخرى، وهذا هو البلاكار اللي غتحطوا فيه حويجاتكم. ونصيحة هو انكم ما تحاولوش تاخذوا الفوقاني كاع وتسفلي كاع، خذوا الوسط. وها هما، ومني ديروا حويجاتكم سدوا هذا البلاكار وشي واحد القفل كيدير 8 دراهم ولا 10 دراهم على حساب جيبكم وسدوه. ولكن هذاك ديال 8 دراهم كونوا متاكدين بانه cité كاملة عندها، اذا اي سنة غادي يحلك البلاكار ديالك. وهذا هو الشرجم، الا طليتو غادي تلقاو واحد المناظر الجميلة جدا. وها هي وهي قدام ال cité برا ال chantier. ومن هنا غتتاح لكم الفرصة باش تشوفوا ال resto. راه هي.